السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد، يا رب تكونوا في أفضل حال. في هذا الدرس بشارك معاكم طريقة تغيير أو إضافة الماتيريالز الملفات الكاد المستوردة لبرنامج الريفت، وبنعرف لأي مدى نقدر نغير وإيش هي القيود أو الليميتيشنز، وبكذا نقدر نحدد هل نعيد بنائها أو إنشائها في الريفت أو نكتفي بملف الكاد. فالقرار هنا يعود لك. وأحب هنا أذكرك أنه للأسف ما في ضغطة زر أو طريقة سهلة وسريعة ومباشرة نحول فيها الجيومتري من ملفات الكاد الريفت جيومتري. خلونا الآن ننتقل للريفت ونشوف الخطوات مع بعض. نبدأ بأول خطوة طبعا، وهي إن نبغى نسوي insert الملف الكاد اللي نبغى نشتغل فيه داخل الريفت. نروح لقائمة insert وعندنا two options، أما link كاد أو import كاد، بس من الأفضل إن نختار link كاد علشان لو في أي تغييرات غيرناها في المستقبل على هذا الملف بكل سهولة نقدر نسوي له ريلينك أو ريلود. نختار الملف اللي نبغى نشتغل عليه ونختار الإعدادات المناسبة ونضغط على Open. بيكون ظهر عندنا في 2D، وأيضا لما نروح لل 3D بيكون موجود عندنا. من المميزات اللي في ريفت لما نسوي لينك لأي 3D object من أنواع ثانية من الملفات، مثلا الكاد أو السكتش اب، بيكون يتعامل معها زي ما يتعامل مع ال 3D object بالنسبة للشادو. يعني لما نروح للفيزابيليتي الجرافيك ديسبلاي اوبشن، اما من الفيو اكسس تول بار من تحت نختار فيزابيليتي جرافيك اوبشنز، او نفس الاختيار نوصل له من البروبرتيز جرافيك ديسبلاي اوبشنز. من هنا نضغط على الشادو، نفتحها السهم هذا ونختار كاست شادو، نضغط على ابلاي، بنشوف انه صار في شادو، وطبعا هو نفس الاختيار لو شغلناها من هنا، او نختار الامبيانت شادو. طبعا ممكن حتى تترك الاثنين. نضغط على أبلاي نشوفها بشكل أوضح بس، ونضغط على أوكي. طبعا من المهم أن نعرف كيف ملف الكاد مترتب داخل اللايرز، علشان كل لاير بيتغير الماتيريال لها مع بعض. يعني الحين هذه البوكسز اللي حدودها زرقاء بتتغير مع بعض لأنها بنفس اللاير، واللي حدودها فوشي بنفس الشيء بنفس اللاير، الخضراء بنفس اللاير. فعلى سبيل المثال لو في طاولة عندك ولها توب وليجز وتبغى تغير السيرفس أو السطح لها في ماتيريال مختلفة عن ماتيريال الأرجل، فكذا بتخلي التوب للطاولة بلاير لحالها والليجز بلاير لوحدها، عشان لما تدخلها للريفت تقدر تتحكم في الماتيريال بسهولة. فاللي نبغى نسويه إن نعرف، طبعا ممكن احنا نكون عارفين ايش اللايرز اللي موجودة عندنا لو كان سمبل فايل، بس لو كان سايت بلان او فايل معقد ممكن يكون نبغى نعرف اللايرز اللي موجودة اصلا في الفايل. فنحدد على ملف الكاد، بيتحدد كذا مع بعض، ونختار هذا الاوبشن اللي هو كوايري. نضغط على اي شيء موجود عندنا، ممكن على سطح او على ايدج، وبيقول لنا المعلومات، بيقول لنا التايب هي فيس. احنا اللي مهم بالنسبة لنا ان نعرف هي بأي لاير. ممكن طبعا نسوي لها ديليت او نسوي لها هايد. ممكن نسوي لها هايد علشان نعرف ايش اللاير هذه تتضمن. لو ضغطنا على هايد ان فيو بعدها اختفت كل الاشياء الموجودة داخل هذا اللاير. نختار كنترول زد عشان نتراجع، او من هنا نتراجع. ممكن نختارها مرة ثانية ونشوف مثلا لاير ثانية، نختار كوايري، وبعدها زي ما قلنا ممكن يكون بس edge، يقول لنا ان هي التايب لها edge. المهم عندنا اللي هي اللايرز اللي هي سي، تايب سي. بعدها نضغط على ديليت لو حبينا نحذفهم. احنا بنسوي هايد بس علشان نعرفهم. هل في طريقة ثانية نشوف فيها اللايرز؟ ايوه، في طريقة ثانية من الفيزابيليتي جرافيك اوفررايد، نوصل لها اما في على الكيبورد اختصار، او في جي، او من البروبرتيز عندنا الفيزابيليتي جرافيك اوفررايد. من هنا نضغط على اديت ويدخلنا على الويندو، او الاختيار الاخير من فيو نختار الفيزابيليتي جرافيكس. كلها نفس الشيء بالضبط، بتدخلك على نفس الويندو. نختار الامبورتد كاتيجوري علشان نشوف الاشياء اللي موجودة عندنا داخل هذا الملف. عندنا طبعا هذه كل اللايرز اللي داخل الملف. من هنا بنشوف عندنا التايب A، نشيل الصح نضغط على أبلاي. هذه الأشياء اللي انشالت C، قصدي B، هذه الأشياء بعدها الدي. فكذا نعرف كل الأشياء اللي موجودة عندنا C. يعني بهذه الطريقة نعرف اللاير والأشياء اللي بتحتوي عليها. نرجع كل شيء مع بعض. لو في أي لاير شلتها وضغطت على أبلاي، طبعا دائما يصير في الكاد إنه يكون أحيانا عندنا لايرز فاضية، فمعناته لو ما اختفى شيء عندك على الشاشة غالبا إن اللاير بتكون فاضية. الآن من هنا من البروجكشن سيرفيسز لللاينز ممكن نختار مثلا A
نضغط عليها نقدر نسوي لها override، ونفس الأوبشنز هذه بتكون مع الجيومتري اللي سويناها أو موجودة في الريفت. عندنا نقدر نسوي override للباترن والكولر والويت. ممكن هنا نختار لون ثاني، ممكن نختار لون مثلا ما عندنا زيه، مثلا أورنج مو موجود على، يعني مو موجود في الألوان اللي هنا. نضغط على أوكي. ممكن أيضا الويت نخليها مثلا 5، نضغط على أوكي، نشوف شكلها، نضغط على أبلاي. بنشوف كذا إن نحن تحكمنا في كل الأجز مع بعض. الآن لو رحنا للفيوز ثانية، هل بتكون تغيرت معنا؟ مثلا هنا لا، نفس ما هي. لما نروح للإليفيشنز نفس ما هي. وطبعا ما راح نقدر نسوي، أو ما يكون عندنا الوقت إن نقدر نسوي فيو. فمن الأسهل طبعا طبعا احنا طول ما احنا اشتغلنا في الجرافيك في الفيزابيليتي جرافيك اوفررايد، احنا عارفين ان هي بتتحكم في الفيو نفسها اللي اشتغلنا فيها، مو على كل الفيوز. طيب هل في طريقة ثانية نغير بكل الفيوز وتتغير عندنا؟ في من وين؟ من الاوبجكت ستايلز. بنروح لها من قائمة مانج، ونختار من هنا اوبجكت ستايلز. نختار عندنا هذا الاختيار اللي هو الامبورتد اوبجكت. نفس الشيء عندنا زي ما احنا شايفين اللاينز والكولر والباترن، اللاين كولر واللاين باترن والماتيريال. فاللي احنا نبغى نسويه عندنا نفس الشيء تايب A، وحابين نغير الأجز لها، نختار اللون ونختار مثلا لون ثاني. ممكن نختار هذا الأزرق أو حتى أسود. نضغط على أوكي. أوكي. الآن شفنا إنها تغيرت في الإليفيشن، ولو رحنا للبلان بتكون تغيرت. لو رحنا لل 3D بنشوف إنها متغيرت. ليه؟ لأنه إحنا بس فوقها في الفيزابيليتي جرافيك override، فنشيلها. نضغط على VG أو نضغط من البروبرتيز على Edit، ونروح مرة ثانية للإمبورتد كاتيجوريز، ومن هنا نضغط عليها، ومجرد إننا نسوي لها clear override فيرجعها زي ما كانت. نضغط على أوكي، نضغط على أوكي، فهنا صارت سوداء. كل الفيوز صار لونها أسود بنفس اللون اللي إحنا اخترناه. الآن هذا شيء كويس بالنسبة للأجز، لكن لو جينا وغيرنا مثلا لشيدد من الستايلز أو consistent color أو realistic، بنشوف إنها رجعت عندنا للون الأزرق، وما هو اللون اللي إحنا نبغاه. نبغى نغير الماتيريال. فكيف نسوي كذا بسهولة؟ طبعا من نفس الشيء من الأوبجكت ستايلز. من مانج ندخل على Object Styles، نروح للإمبورتد Objects، ومن هنا بس نوسع شوي هذه عشان نقدر نقرأ بشكل أوضح. بنشوف إنه التايب A عندنا هنا الماتيريال اسمها رندر ماتيريال، وحاط لها رقم. هو هذا الرقم هو RGB لنفس الماتيريال، وكل واحدة من اللايرز جايب لها RGB، وهذا الرندر ماتيريال ممكن نغير عليها. الآن إحنا التايب A نروح لها ونشوف الرندر ماتيريالز. في هنا بيكون 3 نقاط، نضغط عليها، ومن هنا نغير اسم الماتيريال بحيث انه ما يكون اسمها رندر ماتيريال ورقم RGB. لا، نضغط في الماوس رايت كليك ونختار رينيم. ممكن نسميها باسم الماتيريال اللي نبغى نستخدمها، مثلا لو كانت وود كونكريت، او ممكن نسميها باسم اللاير بس عشان نتذكرها. في مجموعة من الدروس هنا في القناة عن الماتيريالز في برنامج الريفت. ظهر لك رابط السلسلة على الشاشة، وحطيت لك إياه في الوصف لو تحب ترجع لأي من هذه الدروس. بعدها عندنا هنا نبدأ نتحكم في الجرافيكس والأبيرنس، بس بنبدأ في الأبيرنس ونرجع نتحكم في الجرافيكس. في الأبيرنس طبعا ممكن احنا نختار صورة من هنا للماتيريال ونتحكم في كل هذه الإعدادات، لكن ممكن نختار واحدة من الماتيريالز اللي أصلا موجودة في الريفت. نختار من هنا على هذا الأوبشن Replace this asset، وهنا مجموعة عندنا طبعا لايبراري كبيرة يحتوي عليها الريفت بكل أنواع الماتيريالز. ممكن نبحث عن اسم الماتيريال أو الخامة اللي نبغاها من الأعلى، أو ممكن نشوف داخل هذه الفولدرات. يعني لو كنا نبغى سيراميك ممكن نفتحها ونشوف الأنواع. ممكن لو نبغى كونكريت بتكون عندنا مجموعة من الأنواع، ولو تبغاها مقسمة ممكن تشوفها بهذا الشكل. ممكن نختار مثلا من الوود ونختار هذا النوع، نختار هذا الاختيار، وبعدها بنشوف إنها تظهر عندنا هنا، وبيكون مجهزها مع كل الإعدادات الخاصة فيها. طبعا ممكن تعدل عليها. لو رجعنا للجرافيكس بنشوف لسه إنه اللون هنا عندنا الكولر اللون الأزرق، بس نختار Use Render Appearance بيجيب اللون الافريج من هذا الماتيريال. يعني بعدها أيضا ممكن نتحكم في السيرفس باترن والكت باترن لو تبغى يعني تتحكم فيها أكثر، بس ممكن نكتفي الآن كذا ونضغط على أوكي. فكذا غيرنا الماتيريال لها. لو ضغطنا على أبلاي
بنشوف إنها تغيرت، نضغط على أوكي. نروح لباقي الفيوز، طبعا بتكون كلها لو غيرناها للكونسيستنت كلر باللون اللي احنا اخترناه. طبعا الأجز لونها أسود لأنه احنا اخترناها أسود، بس ممكن نغيرها. لونها كويس والماتيريال كويسة، لكن لو غيرنا هذا الاختيار لريالستيك بنشوف هنا إنه الأجز لو كانت بتبان لونها، يعني لو هي أسود ماشية مع الماتيريال بس بتكون ماشية بهذا الشكل. فمن الأفضل يعني أحسن اختيار نقدر نسويه إن نغيرها أو نتحكم فيها من الأوبجكت ستايل، بإن ناخذ نفس لون الكلر. نختار الامبورتد أوبجكت، نكبرها مرة ثانية، الماتيريال نضغط عليها من هنا، أو من الأسهل كان إن نشوف الماتيريال بإن نضغط على الماتيريالز من هنا ونشوف RGB اللون لها هذا. يعني مثلا يعني نكتب عندنا على جنب أو نحفظ هذا اللون إنه 103 بعدين 51 33. بعدها نسكر من هنا ونروح مرة ثانية للأوبجكت ستايلز ونختار الامبورتد أوبجكت، ومن هنا نختار التايب 1 للبلاك ونكتب الألوان الأرقام الفاليوز للريد والجرين والبلو. كانت هذه 51 تقريبا 33. نضغط على أوكي ونضغط على أبلاي أوكي، فصارت بهذا الشكل. هذه واحدة من الليميتيشنز اللي موجودة عندنا لما نختار رياليستيك، بتكون عندنا بهذا الشكل، يعني باين الحدود بهذا الشكل. طيب آخر خطوة أو آخر نقطة نبغى نتكلم عليها، لو غيرنا أو حبينا نغير مثلا لهذه الأوبجكت نبغاها تكون من ضمن هذا اللاير، كيف نسوي كذا؟ طبعا نضطر إن نفتح ملف الكاد مرة ثانية، ومن هنا مثلا هذه كلها أو هذول نبغاهم يكونون مع اللاير اللي هي الA، نحدد عليهم وبعدها نغير من اللايرز من هنا، بدل ما هي تايب B نخليها A. وبعدها طبعا لازم نحفظ الملف، نروح للرفت بأننا نروح لقائمة مانج ونختار مانج لينكس، وبعدها نروح للكاد نحدد عليها ونختارها ريلود بس. أوكي، وبنشوف هنا نغيرها بالضبط للماتيريال اللي احنا اخترناها. وهذه بكل سهولة كيف نغير الماتيريالز الملفات كاد داخل برنامج الرفت. واللي هنا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون استفدتوا والمعلومات سهلة وواضحة وبسيطة. لو عجبك الفيديو واستفدت منه شاركني بالضغط على زر الإعجاب، وبكذا تساعد إن هذه الدروس تعرض من قبل اليوتيوب على جمهور أكبر، وأكيد بكون شاكرة ومقدرة لدعمك الدائم. ولا تنسى تتفرج على الفيديوهات السابقة. إن كان عندك أي سؤال استفسار أو اقتراح لا تتردد بمشاركته في التعليقات، وبرجع لك في أقرب وقت بإذن الله. وأخيرا لو بتسمعني لهذه اللحظة أحب أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة، وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم، في أمان الله.